طبعا في أشياء كثيرة أبغى أقولها بس عاد الوقت داهمنا. طيب، جالس الإيجابيين، إذا عندك أصدقاء شكائين نقادين ساخطين تخلص منهم، لا تجلس معه، لو يدورك اعتذر حتى لو أنك فاضي. ابحث عن الإيجابي الذي يصنع لك الأمل. من الأشياء الممتازة للسعادة الفضفضة، لا تجعل الألم كالجمرة ياكلك من داخل، طلعه، سولف. وقلنا أنك تسولف المين أحسن شيء. طيب طيب، كن شجاعا في تقبل الأحداث. شفت كل المواقف التي تمر بك أوجد لها معنى. أنا قريت جملة رائعة جدا: عندما يوجد الإنسان للمعاناة معنى تنتهي المعاناة. وش معنات المعاناة؟ معنى عندما يطيح مريض لا يقعد يقول يا الله أنا مريض لا، أوجد معنى إيجابي للمرض. خلونا نفكر الحين، وش المعنى الإيجابي للمرض؟ تكفير. خلاص، ممتاز. لما تعرف أنه في شيء إيجابي في المصيبة ركز عليه فتنتهي المصيبة. حتى لو عندك ولد رسب في المدرسة وعاد تقول يا أخي لا لا لا، دور معنى إيجابي. خلونا ندور معنى إيجابي أن الولد عاد السنة. شو المعنى الإيجابي؟ زيادة خبرة، يتعلم من الدرس، له معنى. أي شيء يمر بك لا تغرق نفسك في دائرة المعنى السلبي، أوجد معنى إيجابي للحدث واستمتع به. أبعطيكم مقولة أرجوكم رجاء خاص احفظوها، أهم من اللي قلتها لكم قبل شوي. احفظوها زين. في سن 20 يقلق الإنسان بما يعتقده الناس فيه. يعني بيقولون ثوبك مو بزين وهو في سن 20، لا بروح أغير ثوبي. بيقولون يا أخي ثوبك هذا معفط وش بلاك، ما يروح يفصل له الثوب. شماغك أخاف الناس يقولون، يروح يشتري له شماغ. يقلق، يشيل هم الناس وهم يفكرون فيه، نظرتهم له. في سن كم؟ 20. وفي سن 40 يبدأ الإنسان لا يبالي بما يعتقده الناس فيه. يقول والله أن ثوبي مو بزين، بيقولون مو بزين بس بكيفهم، والله شماغي والله ما هو بمكوي زين بكيفهم، يعني ما عاد يبالي. تدرون شو المفاجأة؟ وفي سن 60 يكتشف الإنسان أنه لم يكن أحد يفكر فيه في الأساس. متى يكتشف الحقيقة؟ إذا وصل عمر 60. فلذلك لا تقلقون ولا تشيلون هم الناس وش يقولون فيني، ترى والله ما جابوا خبركم. عيش حياتك كما أنت، لا تحاول تتلبس بلباس غيرك. طيب، كن متسامحا مع الناس. وفي كتاب قريته اسمه التسامح، أبى أختصر لكم الكتاب 200 صفحة في جملة. إذا حصلت بينك وبين الآخرين زوجة، ابن عم، صديق، قريب، زميل، جار، إذا حصلت بينك وبينه مشكلة سامحه، مو هو لأنه يستاهل. سامحه مو لأنه يستاهل، لأني أنا أستاهل أني أعيش مرتاح بدون هم. سامح الآخرين مو لأنهم يستاهلون، لأني أنا أستاهل أني أعيش مرتاح. طيب طيب، في الأخير أبغى أقول لكم شيء. 90% من إحساسك بالسعادة يرجع إلى أسلوبك في الحياة، في تقبل المواقف، في الصراعات، في التوتر، في تقبل حياتك، في تقبل واقعك. 10% يعتمد على الظروف اللي مالك يد فيها، 10% فقط. 90% عليك أنت. 91% مما نخشى حدوثه لا يحدث. 91%. مو بالحين الواحد إذا تأخر ولده ما جاء للبيت يقول بيجي، ولا يقول حادث، مسجون، مضاربة، مقتول، صح؟ دائما. ولا تلقاه يجيك مثل داخل عليك ما في إلا العافية، صح؟ ف91% من الأشياء السلبية اللي نتوقع أنها بتصير تراها ما تصير. فتفائل. توقف عن المقارنة. تدرون وش اللي يدمر سعادة الإنسان؟ لما يقارن نفسه بالآخرين. والمقارنة دائما ظالمة. تدرون ليه؟ ليش؟ لأن الإنسان دائما يقارن أسوأ ما عنده بأفضل ما عند غيره. حنا متى نقارن؟ في لحظات السعادة ولا لما ننكسر؟ جاوبوني. لما ننكسر نقول يا حظ فلان والله عنده كذا. المقارنة في لحظات الانكسار ظلم لنفسك لأنها غير عادلة، ولذلك توقف عن المقارنة.
ارضى عن حياتك، شكلك، عملك، أسرتك، ترى هي أقنع نفسك أن اللي أنا فيه هو أفضل شيء. ركز على ما تملك، على النعم اللي عندك، لا على ما تفقد. ترى النعم اللي أنتم فيها اليوم، ترى كلكم يلي هنا، ترى كل واحد منكم عنده نعمة لا تقدر بثمن. أحد منكم جاي على كرسي، أحد منكم جاي 2 شايلينه، تراك في نعمة. لا تظن أن النعمة هذه أنها واجبة من الله، واجب أن تقول والله حقي على الله أنه يعطينا النعمة. لا، مو بحق، الله معطيك إياها هدية. إذا قدر هذه الهدية واستمتع بها، ركز على ما تملك وليس على ما تفقد.